والسلام عليكم خوتي ورحمة الله وبركاته. جبنا لكم فيديو جديد على الحمام، ان شاء الله يعجبكم، والى عجبكم ما تنساوش ال like وتشتركوا في القناة باش يجيكم كل جديد. راه كاين جديد ان شاء الله، راه كاين. يبقى نوريكم الحمام اللي عندي. عندي واحد الخمس حمامات كاع voyageurs، ما بيناتهم femelle satinette راه en face ليكم. صبروا دقيقة خاوتي، ها هي femelle satinette اللي ما بيناتهم، هذه هي trois pièces، femelle شابة زعما ندبرو ليها mâle ان شاء الله. الجمعة الجاية نشرو لها من السوق وندي على واحد صاحبي راه يربي الحمام، وحدة من زوج. OK، دركا دوك ندخل للبراكة نوريكم الحمام كي راه داير، نوريكم كل حاجة. ها هي البراكة من برا، تشوفوا مرة مبنية بالقالب، ها راه كما تشوفوا deux façades بالقالب ومنا بالشباك bien sûr كما تشوفوا. ومن هي زعما غير براكة متواضعة، من فوق بالقرمود، ها هي من الفوق بالقرمود من فوق باش النوم ما تدخلش كاع. عاد بسم الله، صبروا خاوتي نبلع غير الباب، تبلع صبروا خاوتي نبلعو غير الباب باش الحمام ما يخرجش، مش باغي الحمام كاع يخرج، surtout الكبار هادو راني شاريهم غير ما عادش بزاف، راني شاريهم في واحد السيمانة ولا الكبار راني شاريهم في واحد السيمانة ولا على ديكش مانيش باغيهم يخرجوا. صبروا، هذه هي براكة من الداخل كما كتشوفوها، فوقا دايرين اللوح، اللوح شدها مليح، ها راه داك ال mâle راه كابطها. الجو اليوم راه مغيم مغيم بصح ما كاش البرد، الجو شباب تاع نطلقو الحمام طير mais ما نطلقوش. عندي خاطش قبضولي شحال من حمامة، شوفوا شحال من واحد يربي حدانا الحمام. صبروا زميلكم عند واحد السيد يربي حدانا الحمام، هاي المهم تشوف في براكته، ها راه مشوها شغل هنا يبغوا يربوا الحمام هنا في الجزائر، يبغوا يربوا بزاف الحمام، surtout هاد العوام التوالا راهم يربوا الحمام بزاف. صاي صبروا خوتي، دوك نقلب لكم كاميرا نوريكم كاع الحمام اللي عندي. عندي 5 حمامات، ها هي هادي voyageur وهادي satinette، ها هي خاصها mâle، هادي ان شاء الله نشري لها mâle ولا نشوف غير على صاحبي بالك شي نطلع ليهم نوريكم من نجيب الحمام. voyageur ها هي mâle، هذا normalement mâle، خاطر عاد راهم صغار مازال ما بانو، بصح راه يبان لي قردع دخل التقرديع. ها هو اخته، ها هي اخته، بيكوبليهم مع بعضهم ان شاء الله. خليهم غير يوجدوا، عطيهم واحد 15 jours هكا بعدا باش يوجد هاد ال mâle، 15 jours وخده اخرى ولا باش يوجد الاخر. وهذا mâle ها هو mâle كبير، ديته على صاحبي تاني، ديته هو وديك femelle. هاد الحمام كاع نصها ديته على صاحبي، نصها ديته على صاحبي. كيما ها هو ال mâle جا هنا كيما راكم تشوفوا خاوتي، ها هو mâle شباب الله يبارك، بصح موكل بزاف. معليش على ديكش انا مش باغي نطلق الحمام باش ما يهربش، surtout ال voyageur mais تشريه كبير ما تطلقاش، غير خرج بيه، خاطر كون تطلقاه يولي المولاه direct. شوفوا جماعة خوتي ما نقيتها براكة لا والو، كيما راها جاي تدخل direct تصور لكم. ان شاء الله نوريك ندير لكم كاش نهار واحد اخر فيديو نطلقوا الحمام زعما يطير، نعطوهم يدوش ونقوا البراكة direct، تكون فيديو واحد. صبروا دقيقة خوتي غادي نقطع الفيديو ونولي لكم.